خبر عاجل مؤسف تم تداوله منذ قليل. انتقل إلى رحمة الله تعالى الجمعة شيخ الفنانين التشكيليين الأردنيين رفيق اللحام. وولد اللحام في دمشق عام 1931، وكان رساما معماريا في بداياته، وهو أحد مؤسسي رابطة الفنانين التشكيليين في بداياته وهو أحد مؤسسي رابطة الفنانين التشكيليين الأردنيين في أوائل الخمسينيات من القرن الفائت، التي ترأسها عام 1979. وكذلك من مؤسسي اتحاد الفنانين التشكيليين العرب عام 1971. ويعد من الإعلام الثقافية لمدينة عمان، حيث يطلق عليه لقب شيخ الفنانين الأردنيين. الله يرحمه ويتغمده بواسع رحمته ويسكنه فسيح جناته. إنا لله وإنا إليه راجعون.